احنا بنعمل هون نوزع مي تمر بوقت الافطار برمضان بكل سنة، لنا 7 سنين بهاي الشغلة. فموزع بالمي تمر، وبرضه كنا كمان زين البلد برمضان زينها كلها. هلا ليش بعمل هيك؟ لانه احنا كشعب فلسطين احنا هون ارض سلام، من هون بتنطلق رسالة السلام لكل العالم.